كنان بيركان، قلت بجي براسي وبخبرك، رامز قرائسكي رح يعيش. يلي عم تحاول تقتله من 30 سنة حيضل عايش. حفيده سكيز كان زلمتك، القاتل تموز كان زلمتك. في زلمة من طرف الخال على الباب وزلمتي بالسيارة، وجوا في الدكتورة. شو الأخبار؟ صار وقت خبر الشباب؟ امبارح بالليل تركتنا، قلنا خير. كنان عم يعرف القصص بسرعة، مو هيك؟ كيف عرف مثلا انه انا عمر؟ ايه، هو طول الوقت عم يسبقنا بخطوة. ما بعرف اذا كان الخال بيعرف اي شيء عن هذا الموضوع، بس هداك بيحب يزرع جواسيس. ايوه، قصدك انه في جاسوس بيناتنا؟ مين؟ ريهام، توفيق، جنكيز، وانت. طيب وليش قلت اسمي بالاخير؟ منحطه بالاول. ليش؟ ما بعرف، يمكن حيواني ما عم بتربى. ما لازم مخلوق يعرف بهذا المكان. ولا يهمك، خبر الكل انه لازم نلتقى اليوم مشان نعرف شو بدنا نساوي. في حدا بيعرف هالمحل غيرك؟ ما حدا، بس أنا ورامز بنعرفه، ما حدا غيرنا. كان دايما يقول إنه رح نعيش هون بس يقرر إنه يتقاعد. منيح، اشتروا كل شيء من الضيعة اللي جنبنا. محتاجين مصاري شيء؟ اكتشفنا إنه حاسب حساب هاليوم. بتصدق إنه مخبي المصاري جوات جرة فخار؟ طبعا بصدق، الخال من المدرسة القديمة. وأنت إذا مانك بحاجة لشيء؟ اللي بدك مصاري؟ عال صرفنا كثير من مصاري الخال. علي حيمر لعنكم على طول، وأنا وغير هيك ما في طلع من هون منوب. وديدن محل ثقة. وأنت شو رح تعمل؟ الخال حابب يتقاعد ويعيش مع عيلته، مع كل عيلته، وأنا رح أتولى أمر التقاعد. إزيل، ما فيك تبعدني عنك، رح كون دائما جنبك بالشغل مشان أبي. ديدم شكرا. سبق وقلت لك إيزيل، أنا بالخدمة. خاطركم. ممكن أنت يلي تزرعيها؟ وليش مو أنت اللي تزرعها؟ لأني وعدت لسكيز إني ما أزرع وردة بس يموت. وليش ما بدك تروح على الجنازة؟ كيف فيني روح؟ أنا ما بعرفه، هو حفيد رامز قرائسكي. ومين هو رامز قرائسكي؟ واحد مجرم. وشو دخل هيك واحد مجرم بزلمة معروف مثل كنان بيركان؟ مستحيل عايشة. كيف فيني ودع هذا الولد؟ كان ولد مقطوع، ما له حدا، كان يبكي جنبي من دون صوت. ربيته وكبرته، كبرته من شتلة صغيرة لشجرة كبيرة. صار ابني وصرت أنا أبوه، بس ما فيني. وكل هدول كمان؟ اللي بعرفهم ما في روح على دفنهم. عرفتي ليش زرعت كل هالورد عايشة؟ لأنه بيوم من الأيام رح يجي زلمة من إيزيل ويجي ويقتل لي ابني، وما أقدر روح على جنازة ابني ولا حتى زور قبره. أنا ماني مثلك يا سيد كنان. أنا دايماً بروح على المدافن. أنا قضيت عمري بالمدافن. البقية بحياتك، بس ما عاد فيني أشوف أي جنازة تانية.